قلت لكم حطوا 125 غرام من المارغرين او الزبدة، وحطوا معاها الكاس الصغير تاع العسل، خليوه ربع منه. دوك نعسلكم زي ما نحبو انايا، ما نشتيش ناشف هكذا البنات. نشتي لما نضغط عليه بيديا يتلم، ما يجيش ناشف. هذه هي الطريقة اللي نحضروا بها الرفيس القسنطيني. وهنا راه واجد البنات، قالي غير تشوفوا ان شاء الله نزينوا وتشوفوا في صحن التقديم. أعزائي المشاهدين، الوصفة تاعي راهي جاهزة وحاضرة في صحن التقديم. كما راكم تشاهدوا الرفيس القسنطيني التقليدي جاي شهي، جا روعة. زينته ب sucre glacé أو سكر ناعم وبالجوز.